Twin bitches hopping off a jet ski. باه، من غير ما نعمل لكم before و after، خاطر déjà عملت لكم. اغزروا اغزروا، magnifique lash lift. ادخل مليح، راهي تهبلني. عملنا teinture و lash lift وعملت d'abord les sourcils، دوكم واضحين، معناها before و after بالرسمي ياسر محلي. عندي برشا ما عملتش teinture وبالحق ياسر فما فرق en fait، خاطر انس قالت لي les cils نتاعنا naturellement في الاخر يبداو افتح. Voilà، donc بال teinture يغمقوا بالكدا ويظهروا اطول. قول على ماسكارا بالرسمي، معناها تو تعرف الاكحل هوني. ياسر محلاهم صار، صحة. ميرسي موسى. صحة، وراهو استنى خلينا نقول لهم عاد راهو يقعد 2 mois lash lift، و même فما عباد يقعدوا اكثر، حتى 2 mois et demi، يعني اللي عنده cycle long على الاخر وشويفر ويقعدوا برشا باش يتبدلوا، ويقعدوا لكم برشا، donc تشيخوا بهم وما يتنحاش بالماء وما يتنحاش بالماسكارا. اما لازم نعطيهم السر اللي هما ما يستعملوش des trucs فيهم الزيت. صح. هذاك هو السر. Les trucs huileux راهم يهلكوا lash lift، و juste les 48 heures الاولى ما يلزمكمش تمسوا الماء بعد ما تعملوا ال lash lift نتاعكم، بعد تعوموا بيه، تمشيو piscine، تمشيو للبحر. ديما نحيو الماسكارا وعملوا عليهم ماسكارا وكل شيء، راهو juste l'eau micellaire، اي juste تعملوا eau micellaire normale، ما تعملوش كلي فيها كيف يسميوها كلي بدا l'eau micellaire؟ Biphasée. Biphasée، voilà، ال biphasée، les trucs، les baumes démaquillants، الحاجات ذوكم الكل اللي فيهم الزيت لي ذوكم ينحيو ال lash lift، mais sinon ما يتحركوش. المهم eau micellaire transparente كان باش نحيو الماسكارا نتاعكم، biphasée لا. Voilà، صحة. عايشك.